جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. أهلا بكم في دليل تغيير حساس الحرارة لجهاز ثيرموميكس TM21. في هذا الفيديو سنقوم بشرح الخطوات اللازمة لتغيير حساس الحرارة بشكل آمن وسهل. قبل أن نبدأ، يجب أن نذكر أن هناك خيارات للتشخيص المجاني لخدماتنا، بالإضافة إلى خدمة استلام الجهاز من المنزل، مما يسهل عليكم الحصول على المساعدة. لنبدأ الآن. إيقاف تشغيل الجهاز. تأكد من أن جهاز ثيرموميكس TM21 مغلق تماما وغير موصول بمصدر الطاقة لتجنب أي حوادث. فتح الغطاء الخلفي. استخدم مفك براغي مناسب لفك البراغي الموجودة في الغطاء الخلفي للجهاز. احرص على تخزين البراغي في مكان آمن لتسهيل إعادة التركيب لاحقا. تحديد موقع حساس الحرارة. بعد إزالة الغطاء، ابحث عن حساس الحرارة. سيكون مرئيا كجهاز استشعار صغير متصل بأسلاك. تأكد من ملاحظة كيفية توصيل الأسلاك قبل إزالتها. فك حساس الحرارة بعناية. قم بفصل الأسلاك المتصلة بحساس الحرارة. استخدم مفك براغي مناسب لفك أي براغي تثبيت للحساس نفسه، ثم أخرجه برفق. تركيب حساس جديد. خذ الحساس الجديد وقم بتوصيله بنفس الطريقة التي كانت متصلة بها الأسلاك للحساس القديم. تأكد من توصيل الأسلاك بشكل صحيح لتجنب أي مشاكل في المستقبل. إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد تثبيت الحساس الجديد، أعيد تركيب الغطاء الخلفي وثبت البراغي بإحكام. اختبار الجهاز. بعد الانتهاء من كل الخطوات، قم بتشغيل جهاز ثيرموميكس TM21 وتحقق من عمل حساس الحرارة بشكل صحيح. إذا لاحظت أي مشاكل، يفضل الاتصال بخدمة العملاء لدينا. نحن نقدم خدمة التشخيص المجاني، لذا إذا واجهت أي مشاكل، يمكنك دائما الاستفادة من هذه الخدمة. كما أننا نقدم خدمة استلام الجهاز من منزلك لإصلاحه، مما يوفر لك الوقت والجهد. السعر قبل الإصلاح. إذا كنت بحاجة إلى معرفة السعر الذي ستدفعه قبل إجراء أي إصلاحات، لا تتردد في الاتصال بنا للحصول على تقدير. بهذا نكون قد انتهينا من دليل تغيير حساس الحرارة لجهاز ثيرموميكس TM21. نأمل أن تكونوا قد وجدتم هذه المعلومات مفيدة وأن تتمكنوا من إجراء التغيير بنجاح. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.